السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي صبحتوا؟ دوزتوا نهاركم؟ اليوم غنشارك معكم التقليه عشقنا غنديروها للفطور. غنديرها في الطاجين. درت كيلو فيه الريه، فيه التقليه هذيك الكرشه، فيها الشحمه، فيها المهم غنحتاجو ليها. درت لها جوج حب كيلو ديال التقليه، جوج حبات moyennes ديال البصله، وغنحتاج ليها 5 الفصوص ديال الثومه، ونحتاج لها قزبر ومعدنوس، ونحتاج لها عويشق صغيرة ديال السمن، ضروري نسمنوها. انا عندي السمن موجود، اي حاجة كنديرها فيه. غنحتاجو كاس قدو كمخلط زيت رومية وزيت البلديه، حيت اصلا فيها الشحمه غتطلق ليدام. وغنزيدو التوابل، عندنا الكركم، عندنا السكنجبير، وعندنا داك الملحه، عندنا الكمون، وعندنا البزار والتحميره الحلوة والتحميره الحارة والملح. قلنا صافي. وملي غادا تقلى لينا مزيان غنزينوها بشوية ديال الزيتون والحامض وفليفله من الفوق. يلا نبداو على بركة الله، نشعلوا عليها دابا تقلى واحد شويه. التقليه ديالنا صافي تقلات زكات، بقى فيها زعما ما بقاش فيها البصله، كتبان حتى شي حاجة. دابا غنزوقها بشوية الزيتون، كتجي رائعة الفطور. ما نبقاوش كل نهار الحريره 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 مملة. واحد الطريف ديال الحامض، واحد الفليفله حارة، شوف قداش. صافي غنسدو عليها حتى المغرب، تبقى ناقصه على العافية حتى المغرب. التقليه ديالنا طابت. هذا هو الفطور ديالنا مع الغريرات، مع الحليوات، مع هادي مع هادي. الله يجعل البركة.